اذا الان غادي نتعرفوا على بعض لي بروبريتي ديال الفيكتور غراديون. اذا خدينا واحد الروبير اللي هو او اكس واي زد، وخدينا هنا واحد لا سيرفاس، هذه سي اون سيرفاس اللي كنسميوها سيرفاس ايكيبوتونسييل او بيان اون سيرفاس دو نيفو. هاد لا سيرفاس هذه كتكون فيها لا فونكسيون اف كونستانت اللي هو اف بطبيعه الحال سميناها شون سكالير. دونك لا فالور دو اف اي كونستانت في جميع لي بوين ديال هاد لا سيرفاس. دونك اف في البوان ام يعني كتساوي هي اف لو بوان ام ايكال اف بوان ام بريم. بطبيعه الحال ماشي غير في النقطه ام بريم، في جميع النقط ديال هاد لا سيرفاس. خدينا الفيكتور ديبلاسمون اليمونتير ديال ال، بطبيعه الحال البوان ام والبوان ام بريم فهما متقاربين. دابا غادي نحسبوا القاعده اللي شنو كتقول باللي الديفيرونسيال ديال لا فونكسيون اف اللي هو اف لو بوان ام بريم موان اف لو بوان ام شنو كتساوي الغراديون ديال اف، الفيكتور غراديون في الى نقطه، في هذه النقطه ام ياك، الغراديون ديال اف في النقطه ام سكالير دي دو ال. بطبيعه الحال دي دو ال هي المتجهه ام بريم، هي الفيكتور ديبلاسمون اليمونتير. بطبيعه الحال حنا دي دو اف، اف في النقطه ام بريم و اف في النقطه ام متساويين. علاش؟ لان النقطه ام والنقطه ام بريم جايين في ميم سيرفاس ايكيبوتونسييل، جايين في لا ميم سيرفاس ايكيبوتونسييل كي باس بار لو بوين ام. دونك اف في النقطه ام بريم و اف في النقطه ام متساويين، دونك الفرق ديالهم زيرو، بمعنى دي د اف شحال كتساوي؟ زيرو. دونك لو برودوي سكالير هذا كيساوي زيرو. بما ان لو برودوي سكالير كيساوي زيرو، بطبيعه الحال حنا الفيكتور غراديون ديفيرون ديال الفيكتور نول، حتى دي ال ديفيرون ديال الفيكتور نول. الوغ بما ان هذا البرودوي سكالير كيساوي زيرو، شنو كيعني بان هاد المتجهتين فهما متعامدتين. يعني شنو كنستنتج باللي الغراديون ديال اف في النقطه ام مال هاد الفيكتور اورتوغونال مع دي دو ال هي الفيكتور ديبلاسمون اليمونتير. اذا الاستنتاج ديالنا الاخير ولا اول خاصيه غادي نستنتجوا بان الفيكتور غراديون عمودي على دي دو ال، هذه هي دي دو ال. شنو هي عمودي؟ جايه بحال هكا مثلا. الوغ الا كانت عموديه على دي دو ال، دونك الفيكتور غراديون عموديه على هاد لا سيرفاس. شكون هي هاد لا سيرفاس؟ اللي هي لا سيرفاس ايكيبوتونسييل. الوغ اول خاصيه غادي نقولوا بان الغراديون ديال اف، هاد المتجهه هادي مالا عموديه اورتوغونال مع لا سيرفاس ايكيبوتونسييل اللي دايزه من نقطه ام. هذه هي النقطه ام، ولا سيرفاس راها الباس باغ لو بوين ام. دونك هذه هي الخاصيه اللي غادي نستنتجوها. دونك انا غادي نكتبها دابا. اذا اول خاصيه ديال الفيكتور غراديون، اذا شنو غادي نقولوا باللي لو فيكتور le vecteur, le vecteur gradient, le vecteur gradient de f le point M, mais le vecteur gradient le point M est orthogonal, إذن عمودي على ايش؟ orthogonal à la surface, orthogonal à la surface équipotentielle, ولا كنسميوها surface de niveau équipotentielle. Donc est orthogonale à la surface équipotentielle. Passons, يعني اللي دايزه منين دايزه هاد لا سيرفاس؟ دايزه من نقطه M. Passons par ce point. Passons par ce point. Donc voilà هذه لا بروبريتي نيميرو 1 ديال الفيكتور غراديون اللي كتقول بان الفيكتور غراديون اف لو بوين ام مالا اورتوغونال يعني عموديه على لا سيرفاس ايكيبوتونسييل اللي دايزه من داك النقطه. بطبيعه الحال شنو هي لا سيرفاس ايكيبوتونسييل؟ هي واحد لا سيرفاس بحيث كتكون لا فونكسيون اف كونستون في جميع النقط ديال لا سيرفاس ايكيبوتونسييل. نمشيو دابا لثاني خاصيه ديال الفيكتور غراديون. غادي ناخذ بطبيعه الحال واحد دو بوين كي سون انفينيمون بروش، مثلا البوين ام والبوين ام بريم بطبيعه الحال متقاربين بزاف. هذه الفيكتور ديبلاسمون اليمونتير هي دي دو ال. مزيان. وغادي نفترض بان الغراديون ديال اف في النقطه ام، هاد النقطه ام كاينه الفيكتور غراديون، نقولوا الفيكتور غراديون حتى هي كولينيير مع دي ال. دونك الفيكتور نديرها باللون الاحمر. دونك الفيكتور غراديون هي اللي غادي نرسمها بالاحمر. هذه شنو هي؟ هذه رسمتها بالاحمر الفيكتور غراديون
غاديون ديال اف في النقطه ان. اذا شنو كتلاحظوا حسب هادشي اللي رسمت انا، كنلاحظوا بان المتجهه اللي هي غاديون اف في النقطه ام، والمتجهه دي دو ال، هي ام ام بي. بطبيعه الحال دي دو ال هي المتجهه ام ام بي. اذا شنو كنلاحظوا بان على حسب هادشي اللي رسمت، الفيكتور غاديون ديال اف في النقطه ام والفيكتور دي ال مالهم سون كولينيير، متجهتان مستقيمتان، سون كولينيير اي دو ميم سونس، ياك عندهم ميم سونس، بجوج بيهم كيشوفوا اليمين، دو ميم سونس. مزيان، دابا انا غنحسب الديفيرونسيال ديال اف. الاف اللي هو الشون سكالير، بطبيعه الحال كاينه اف النقطه ام وكاينه اف النقطه ام بريم الى اخره. دونك شنو هو الديفيرونسيال ديال اف اللي قلنا كيساوي لا فونكسيون اف ولا لا فالور دو اف لو بوان ام بريم موان لا فالور دو اف لو بوان ام. بطبيعه الحال شنو كيساوي هذا؟ كيساوي الغراديون ديال اف في النقطه ام، النقطه هذه سكالير دي دو ال فيكتور ديبلاسمون اليمون. دونك دي دو اف ايكال هاد الجداء السلمي ولا هاد لو برودوي سكالير نحسبو. بطبيعه الحال حنا كنعرفو نحسبو البرودوي سكالير. شنو كيساوي؟ لا نورم ديال المتجهه الاولى، يعني منظم المتجهه الاولى، يعني المنظم ديال اش؟ ديال غراديون دو اف لو بوان ام في المنظم مضروبه في المنظم ديال المتجهه الثانيه دي ال مضروبه في الكوسينيس ديال الزاويه اللي كاينه ما بين الغراديون ديال ال. شنو هي الزاويه اللي كاينه ما بين هذه هي دي دو ال هكا والغراديون هكا. دونك شنو كنلاحظوا؟ هاد المتجهتان كولينيير وعندهم ميم سونس. دونك شحال هي الزاويه بيناتهم؟ زيرو، في الكوس ديال زيرو، لحقاش اللي كانوا هاد المتجهات دايرين بحال هكا دونك الزاويه اللي كاينه زيرو، واذا كانت وحده دايره هكا والاخرى هكا دونك في هاد الحاله هنا انا في هاد الحاله زيرو، هنا في هاد الحاله غادي نقولوا بي. دونك الزاويه زيرو والكوس ديال زيرو ايكال 1 كيساوي واحد. دونك دي دو اف كتساوي نورم ديال فيكتور غراديون دو اف لو بوان ام فوا لا نورم ديال دي ال. بطبيعة الحال المنظم هذا راه موجب، لحقاش منظم متجه كيكون موجب، وهذا موجب، دونك موجب في موجب موجب، بمعنى هادشي كبر من صفر. اذا شنو كنلاحظوا هادشي موجب، بمعنى دي اف موجبه. الا كانت دي اف موجبه، شكون هي دي اف؟ هي اف النقطه ام بريم ناقص اف النقطه ام، وهادشي موجب، بمعنى اف النقطه ام بريم الاستنتاج ديالنا بلي اف النقطه ام بريم كبر من اف النقطه ام. علاش؟ لان الديفيرونسيال ديال اف خرج موجب. اذا شنو كنلاحظوا؟ هذه مثلا عندنا اف في النقطه ام، وهنايا عندنا اف في النقطه ام بريم. شنو كنلاحظوا بان الفيكتور غراديون مالا ديما كتشوف لو سونس كرواسون. بحال دابا هذه النقطه ام وهنا النقطه ام بريم، وحنا عندنا اف النقطه ام بريم كبر من اف النقطه ام. دونك الفيكتور غراديون ديما كتشوف الجهه اللي كبيره فيها لا فونكسيون. يعني بحال دابا الا خديت دو بوين، نمسح هادشي اللي هنايا، الا خدينا دو بوين يعني الاستنتاج ديالي الاخير، ملي كناخد انا دو بوين نسمي النقطه الاولى ا وناخد نقطه اخرى سميتها بي. دونك انا شنو عندي لا فونكسيون اف النقطه ا وعندي لا فونكسيون اف النقطه بي، لا فالور ديال اف النقطه ا ولا فالور ديال اف النقطه بي. مثلا حنا نقولوا اف النقطه ا كتساوي 0.5، هذا غير مثال، و اف النقطه بي كتساوي 0.6. اذا شنو كنلاحظوا؟ اف النقطه بي كبر من اف النقطه ا، اف بوان بي كبر من اف النقطه ا. دابا انا شنو بغيت ندير؟ بغيت نرسم الفيكتور غراديون في النقطه ا. بطبيعه الحال الفيكتور غراديون انا ما عرفتهاش، ربما تكون ماشي هكا، ربما تكون ماشي لهاد الجي الى اخره. المهم كما بغى يكون الحال، انا شنو بغينا نقولوا بان لو سونس ديال الفيكتور غراديون كتشوف في الجهه اللي كتكبر فيها اف. فين هي الجهه اللي كتكبر فيها اف؟ حنا كنعرفوا اف النقطه بي كبر من اف النقطه، دونك الفيكتور غراديون غادي تشوف هنايا في هاد الجهه، مثلا بحال هكا. نقولوا هنايا هادي هي الفيكتور غراديون ديال اف في النقطه ا. اذا النتيجه الثانيه اللي غادي نستنتجوها ولا البروبريتي الثانيه، غادي نقولوا بان لو فيكتور غراديون مالا توجور اورينتي دون لو سونس كرواسيون ديال لا فونكسيون اف. دونك هذه هي النتيجه اللي غادي نكتبوها دابا. غادي نقولوا بلي
le vecteur gradient, le vecteur, le vecteur gradient, le vecteur gradient, le vecteur gradient, le gradient de f, le vecteur gradient اللي غادي نكتبها هنايا gradient gradient de f مالا est orienté ديما فين كتشوف orienté فين dans dans le sens croissant ماشي décroissant إنما croissant de la fonction f اللي هي لا فونكسيون f اللي سميناها champ scalaire. اذا هادشي اللي خصنا نعقل انا قال بان اذا لي بروبريتي شفنا جوج باش نذكروا. البروبريتي الاولى قلنا بان الفيكتور غراديون ديما كتكون عموديه على لا سيرفاس ايكيبوتونسيال. شنو هي لا سيرفاس ايكيبوتونسيال؟ هي واحد لا سيرفاس اللي كيكون في جميع النقاط ديالها كتكون اف نفسها، كتكون في داك لا سيرفاس كتكون هي اف نفسها في جميع النقط. اذا كتكون الفيكتور غراديون عموديه على داك لا سيرفاس ايكيبوتونسيال اللي دايزه من داك النقطه. الخاصيه الثانيه ان الفيكتور غراديون ديما كتكون اورينتي كتشوف لو سونس كرواسون. نسطر عليها لو سونس croissant. Voilà, le sens croissant de la fonction f.